كنت مرة في أندونيسيا. نعم. في مؤتمر الإعجاز العلمي. نعم. وفي إحدى الجلسات بعد إحدى الفعاليات. نعم. خرجنا لتناول الشاي والمرطبات، وفي جلسة عشوائية. نعم. جلسنا على طاولة من كل بلد إنسان. نعم. واحد. كنا 8 أشخاص، وكنت أنا بزي السعودي. نعم. فأردت أن أستغل هذا الفراغ وتكلمت قليل. نعم. فعارضني أحد الجالسين قال: أنت من أي بلد؟ قلت: من السعودية. فقال لي كلمة يعني صعبة، قال لي إيه؟ قلت: خير، إيش في؟ قال: أنتم في السعودية ما تحبون النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه وآله. فطعنني في الصميم. كيف ما نحبه بأبي وأمي هو صلى الله عليه وسلم؟ والله إن أحب إلينا من كل شيء إلا ربنا. أي نعم. قال: قلت: كيف ما نحبه صلى الله عليه وسلم؟ قال: لا تحتفلون بمولده. نعم. في مولده صلى الله عليه وسلم العالم الإسلامي من أقصاه إلى أقصاه يحتفلون. اي نعم. إلا أنتم في السعودية يمر عليكم هذا اليوم يوم عادي ما كأنه مولد النبي صلى الله عليه وسلم. قلت له: تقبل النقاش؟ قال: تفضل. قلت: والله الذي لا إله غيره ما منعنا من الاحتفال به إلا محبة، لأننا نحبه. قال: كيف؟ قلت: اسمح لي. قال: نعم. قلت: هذا الاحتفال الذي تحتفلون به اي نعم، هل هو طاعة لله أم معصية؟ طبعا ما يقدر يقول معصية. قال: طاعة لله. قلت: طاعة تتقربون بها إلى الله، ترجون برها وترجون أجرها؟ قال: نعم. قلت: طيب، السؤال الثاني، هذه الطاعة هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم أم جهلها؟ وأنتم عرفتوا الطاعة والرسول ما عرفها. اللهم صل طبعا لا يستطيع أن يقول إن الرسول جهلها، لأن أعرف الناس بطاعة الله من هو؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. قال: علمها. أي. قلت: السؤال الثالث، هل بلغها لأمته أم كتمها؟ اللهم صل. هل قال للناس احتفلوا بمولدي أم سكت كتمها؟ هنا وقف. خلاص. ما يقدر يقول كتمها ولا يقدر يقول بلغها. لأن لو قال بلغها أقول هات الدليل. اي نعم، وما في حديث ولا شيء. وإن قال كتمها وقع في المنكر العظيم. من اتهم الرسول بأنه كتم الرسالة أو شيء من الرسالة كفر. نحن نشهد أنه بلغ الرسالة، وليس في ديننا آية ولا حديث ولا أثر ولا فعل الصحابة ولا الخلفاء الراشدين ولا القرن الأول ولا الثاني ولا الثالث أنهم كانوا يحتفلون بهذا المولد. بينما الأمر يخصه صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. مولده هو لو كان مشروعا لاحتفل بمولده، والصحابة لو كان مشروعا وهم أحب الناس إليه لاحتفلوا به. قال: قلت: لا، وحده لازم كتمها ولا بلغها. اي نعم. فرجع قال: ليس طاعة. رجع من أول الأول. ايوه. نعم. قلت: يعني معصية. وأنتم تحتفلون بمولده لتعصون الله لأنكم تحبونه. نعم. قال: لا هذا بدعة حسنة. ايوه. قلت: بدعة حسنة؟ ما في بدعة حسنة. ولا بكرة تجيب لنا تقول هذا كفر حسن وهذا خمر حسن ونفاق حسن. بدعة حسنة ما في. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن كل بدعة، وكل هنا من صيغ العموم، ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما في بدعة حسنة. أي نعم. قال: نحن لا نقول فيها إلا خيرا. قلت: إيش تقولون؟ قال: نقرأ شيء من السيرة ونقرأ بعض المدائح النبوية وأحيانا نحظى بالحضرة النبوية. قلت: الحضرة النبوية إيش؟ قال: يجي النبي صلى الله عليه وسلم يحضر الاحتفال. قلت: يجي عندكم في دولتكم ويجي في الدولة العالم كلها؟ قال: نعم. قلت: سبحان الله، النبي صلى الله عليه وسلم كان يوم كان حيا إذا وجد في المدينة لا يوجد في مكة. اي نعم. فكيف وهو ميت؟ قال: لا، ما هو ميت، انتبه لا تقول هذا. سبحان الله. قلت: أصدقك ولا أصدق القرآن؟ الله يقول: إنك ميت وإنهم ميتون، وانت تقول ما هو ميت. يعني الصحابة ظلموه دفنوه وهو حي. اي نعم. الرجل شده. يا سلام. وكان كبير العلماء في بلده. الله. نعم. وكان آية في الفقه الحنفي وفي المنطق وفي الصرف وفي البلاغة، لكنه صفر في العقيدة. لعل الله يفتح. المهم قال لي: هات يدك. اي نعم. قلت: نعم. قال: أعاهدك بالله أنني حرب عليها من هذا. الله أكبر. قلت: الحمد لله. الله أكبر. وبدأنا المشروع الثاني، الفعالية الثانية، وأخذ رقم غرفتي، وما إن عدت إلا ويتصل بي قال: ممكن أزورك؟ قلت: تفضل. جاءني في الغرفة وكان صديقا لي خلال ال3 الأيام، لأنه وجد الحق. حتى أني سألت عن الأصول الثلاثة. تصور. عالم كبير. قلت: إيش الأصول الثلاثة؟ قال: لا أدري. أي نعم. قلت: الأصول الثلاثة تسأل عنها في قبرك. إيش اسأل في قبرك؟ من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ اسأل الطفل عندنا في سنة أولى ابتدائية يعرف الأصول الثلاثة.